Bazı cönüz mubarak azgınım
Yeşil dökçü,
آخری افسرش پوش از رومال فاطمه اسمو جای خدای از موجود خدایا شبیچیا یا علی اکبر پروردگارا یہ قومک نوجوان مہد سارش تک اظہر بلا علم آبرو تقوی پرہیزگاری کرتا تھا علم بہار کرتا تھا یا حسین ابلغنی ایوہ الشہید ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه إنا اشفع لنا إننا يا وجيه اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زينب العابدين يا ابن رسول الله يا أسعد العابدين صاحب رسول المولى صاحب قدر مصيبة الكبش كبر سید الساجدین زین العابدین پروردگارا قسم چی دیوان سے امام مد نظر بیمار دار التماس دار خدایا تم بیماری بلا علاج خدایا تم بیماری میں کاش ویدش بیمار مگر جونا مچ بسی خدایا اگر ستمن مکشک جنی زحمت اس کسی کبھی پروردگارا سامین امان کر شفای کاملاتا سانا روحانی جسمانی داد کر پنی لطف کرم دوا یا زین العابدین یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الماقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها
الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حضراتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها العاد النبي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها
रोज़ा तो ईशो हज़रत ज़ैनब अगर एक तकलीफ गसिलियत करान वालो वदार मालिनो
بگذار سالن مالن ماجه ساختن کر در گذار پروردگارا بیمارن کر شفای کاملاتا پروردگارا سالن روحانی جسمانی دادن کر پنج لطف کر مقدبا یا وسیع الحسن والخلق الحجة أيها القائم المنتظر المهدي ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين پروردگار امو التماس داخل بے اولاد خصوصا یہ پروردگار متعال کہ من اولاد نرینہ تا تسوزو حضرت علی اصغر علیہ السلام سے ناصر بلند الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مؤمنين الثالث مصيبة كگرفتاری از مبتلا الثالث آمد از پروردگار متعاصن از بارگاس مزن شب یتیمی امت یسی امت چه یگی آش بس مدن یتیم کتکنی گی یتیم عرض کر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمان انا و علی ابوا هذه الامه مؤمنین
الله عليه وآله وسلم سنسائن شوس أمتكم اسقرن في محروم مگر مؤمنين يبساطن بني أمير المؤمنين في دنيا پیغمبرن فرمو اسدن ویشین امت کی باب مگر مومنین یہی مشکل کشا باب گو ازدشن از دور اس گئی باب سن شفقت دشن محروم مگر مومنین شب یتیمیه امام حسن و امام حسین شب یتیمیه ام المصائب زینب کبرا شب یتیمیه ام کلثوم